انت نجم عربي وليش تنشر ويا سعدون؟ شنو رايك حمزة بما يقدمه سعدون الساعدي؟ شوفي، انا سعدون حبيبي واخوي. انا راح احكي لك على المستوى الشخصي والفني. والفني، تمام. الشخصي، يعني من اقرب الناس اللي يسعدون ومن الناس اللي احبهم ومن الناس انا اذا ضايج او مختنق او اخابر سعدون واروح له. انا استمتع على سناباتكم الصراحه. يعني وهواي يدخلون لي: ليش انت نجم عربي وليش تنشر ويا سعدون وهذا؟ ليش؟ سعدون ما اسالي. ولا سأل سعدون احد. ولا اسال احد. اسال احد؟ صح. ابدا ما اسال. صرت نجم عربي، بس هذا اخوي، يعني صديقي يعني، ومن سوينا سنابات بالعكس احنا شفنا اقبال الناس عليها، حبوها. وجاي يضحكون ومتونسين ويدخلون لحمزة سوي لنا سنابات ويا سعدون.